אני לא יכולה לחשוב על משהו יותר מרגש ולחשוב על הבן שלי שנהרג, האם זה לא הדבר הכי חשוב שעשיתי בכל השנים שאני בשטח. אם אנחנו יכולים לבוא לפה ולהיות ביחד, וואו, אנחנו יכולים לשנות את העולם. וזה הגיע הזמן שהקול שלנו, שכולם ישמעו את הקול שלנו. ما فيش ام في العالم لما بيستشهد ابنها او بنقتل ابنها ما بتحب تشوفها. انا لما بروح على دير ياسين وبقعد مطرح ما حرقوا بتمنى بقول يا ريت كنت هناك بس اشوف ابني، انقذ ابني. انا بعرف كان اسرائيلية او فلسطينية، احنا اميات النا قلوب، بغض النظر عرب فلسطينية إسرائيلية. أنا أم وبحس مع كل أم كان فلسطينية وإسرائيلية، الابن ابن. المرأة هي نص المجتمع، فالمرأة هي بتقدر هي الأم، هي الأخت. أنا بعتقد إن المرأة يعني هي بتقدر إنها تحمي دارها وأولادها، وإن المرأة يعني دورها بالزراعة إنها هي بتقدر تمنع زي ما حكيت أولادها عن ينزلوا بالمظاهرات، تحب تربي أولادها على الحب والحنان.